مازلنا الحمد لله رجال خدمة جابت، وبحول الله بحول الله بحول الله السميع العليم رانا باش نجيب. اللي كلنا مستحقين، جمهورنا تعب، العباد الكل تعبه، جمعيتنا كانت الحقيقة مريضه، الحمد لله ان شاء الله بدينا بشوية نوقفوها في ساقنا، ان شاء الله بحول الله championnat، وان شاء الله باش نفرحوا والعباد شيخه. صحيح الحمد لله رجال جات شدت جمعية رجعت، فما اللي رجع الحمد لله. على الجمهور هيا يا اخوي، الجمهور هذا كل اللي تعب، مسؤولين جوارات نشكرهم واحد واحد، وان شاء الله بحول الله السميع العليم مازالت championnat وان شاء الله باش نجيبوها بحول الله. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.